السلام عليكم خاوتي، j'espère que ان شاء الله تكونوا bien. راح نديركم فيديو اليوم كيف تنحوا la clé تاع Berlingo nouveau، Berlingo 2019 nouveau. ها la clé تاع ال vidange، هاي ليك وراي. ها شد لي تشو تليفون هكذا، cadrer لهم. شد لي تشو هكذا تليفون هكذا كيما راك سواسو، اقعد هكذاك. شوفوا كاين مزادوا لهم les boutons لهنايا في الطابل هنا في ال combiné. تهبز هنا ودير contact هكذا وتسنى حتى يولي ال zéro. كي يولي ال zéro تروح la clé وحدها. C'est bon، هاي ليك la clé راحت. Bon، دوك نوريكم les motorisations اللي فيهم. كنت ما يطيحوا لنا واش اللي هدايا لا يخرج هنا. الخضر. وراهي الخضر. عاود نطفي ونوض. هذا قاعد يقول لك allumage automatique des feux. هذا يا راهو شاعل اوتوماتيك لهنايا، راك تشوف auto. Auto شاعل هنا، يقول لك هما activé تاع les phares، كي تدخل للظلمه وحدها تشعل. فهمتني خويا؟ خلينا نحبط. شوف رانيكم les moteurs اللي فيهم de préférence، باش واحد كي يجي يشري ولا كي يجي يشري au moins يعرف ال type de moteur. هذا الموتور كيما تاع l'ancien 92 chevaux، كيما تاع 208 كيف كيف. كيف تعرفوا؟ كاين اللي تجي فيهم filtre plastique وكاين اللي تجي فيهم فيتر تاع كيما تاع حديد normal. هذا فيه filtre normal كيما تاع 208 وكيما تاع 308 T9 وكذا، c'est le même moteur. Bon، كاين des moteurs هادوما اللي يجوا بال FAP كيما هادية filtre à particules. كيف تعرفها بلي filtre à particules؟ تلقى فيها la sonde هنا، sonde oxygène، تلقى فيها بلي فيها filtre à particules. وكاينين واحد اخرين اللي تجي فيها ال AdBlue. ال AdBlue تلقاه كي تحل réservoir بين تاع من الغازوال، تصيب تما remplissage تاعو وتصيب la sonde NOx هنا لتحت كامل. Donc انا je préfère les anciens moteurs هادوما اللي فيها ال FAP. انا ليا وكل واحد، parce que الاخر فيه شي مشاكل لازم تعمل له، ومن بعد تولي تقول لك démarrage impossible dans 100 kilomètres، dans 200 كيلومتر، تولي تحبس وحدها حتى تعاود تاكتيفيها باش تنوض. Donc اللي راهم يدخلوا لهنا كاع اللي شفتهم انايا، اللي راهم يدخلوا لهنا كامل اللي فيهم ال AdBlue كاع راهم ينحوا فيهم ويجوا منحيين، تولي ما فيهاش على la pollution. Donc هدايا فيه ال FAP، هاوليك 82 chevaux بال FAP، 92 عود بال FAP. C'est le même moteur، هي هذا nouveau بصح هو c'est le même moteur، غارداو le même moteur. En tous les cas هذا واش كاين. حاجة واحدة اخرى، الا كل ما كتشوفوا لهنايا زادوا غمقوا الموتور لداخل. Donc mécanicien اللي يكون قصير يلزم له طابوري لهنا باش يخدم، داروه كيما ال Kangoo. Donc الاولاني كان la courroie distribution تاعو accessible شوية، mais هدايا زادوا حبطوا الموتور. Donc يزيدونا شي ايامات ويديروا لنا الموتور في l'arrière directement، parce que le pare-chocs هدايا كاع، شوف le vide هذا كاع، شوف يدي وراهي ما تلحقش. Par contre في l'ancien il est accessible، même le catalyseur كدا accessible، parce que le moteur راهو le même niveau مع le pare-chocs. Mais هدايا راهو الموتور داروه لداخل وطلعوا لهنا، داروا كي Kangoo. Kangoo c'est la même chose في الرونو. هذا واش حبينا نوريكم، وصحة رمضانكم وصحة فطوركم.